الله على فضله، والصلاة والسلام على أشرف خلقه وخير رسله، وبعد. فهذا ما نحن فيه من الخير بحمد الله وفضله من تفسير كلام الله جل وعلا. لقاء اليوم عنوانه وبالنجم هم يهتدون. النجم هنا اسم جنس، وهي كواكب في السماء جعلها الله عز وجل لحكم بالغة، ذكر منها أنها رجوم للشياطين وأنها زينة، كما أنها علامات. قال الله: وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. فالحديث اليوم عن هذه الآيات العظام، وقد يكون غالبه عن التاريخ من حيث الجملة. أقسم الله بالنجم في صدر سورة النجم، فقال جل وعلا: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. وأخبر الله عز وجل أن النجوم تسجد له، فقال جل وعلا في سورة الحج: ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم. وأخبر جل وعلا أن النجوم مسخرة، فقال جل وعلا: إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. فهذا حديث مجمل عن النجم. وذكر الله عز وجل اسم نجم بعينه في القرآن في سورة النجم، قال جل وعلا: وأنه هو رب الشعرى. فالشعرى نجم مضيء في السماء تعرفه العرب، سماه الله جل وعلا. والعرب في تاريخها تنظر إلى السماء فكأنها تقسم الفلك قسمين، قسم إلى الجنوب وقسم إلى الشمال. فما كان إلى الجنوب يجعلون أوله اليمن، وما كان إلى الشمال ينسبونه إلى الشام. فيجعلون الثريا وهو نجم في السماء معروف يجعلونه شاميا، ويجعلون سهيلا نجما يمانيا. قال عمر بن أبي ربيعة شاعر عاش في عصر بني أمية عرف بإفراطه في الغزل رغم جودة شعره. كانت هناك امرأة اسمها الثريا، هكذا اسمها، وكان فيه تعلق بها، ثم إنها تزوجت رجلا اسمه سهيل، يقال إنه سهيل ابن عبد الرحمن ابن عوف الصحابي الجليل. فلما تزوجته خرج بها، سافر بها فيما قالوا إلى مصر، وكانت الثريا تعمد إلى الطائف تصطاف فيها، فيقابلها عمر لأنه كان في مكة. فلما علم بزواجها من سهيل بن عبد الرحمن، ثمة شيء في البلاغة يسمى تورية، يسمى التورية تذكر شيئا وأنت تريد شيئا آخر. ومن أنواع التورية عند البلاغيين التورية المهيئة. فقال في بيتين شهيرين له: أيها المنكح الثريا سهيلا عمرك الله كيف يجتمعان، فهي شامية إذا ما استقلت وسهيل إذا ما استقل يماني. ابن عباس رضي الله تعالى عنه وأرضاهما عنه عن أبيه لقي رجل من أهل اليمن فقال يمدحه: لكم، يعني أهل اليمن، لكم من الكعبة ركنها ومن السماء نجمها ومن السيوف صمصامها. قصد ابن عباس من الكعبة ركنها الركن اليماني، وهذا معروف. ويقال للحجر والركن اليماني تغليبا الركنين اليمانيين. ولكم من السماء نجمها، يقصد سهيل، لأن سهيل كلما اتجهت شمالا لا يكاد يرى، يعني من خرج من جزيرة العرب وذهب شمالا لا يكاد يرى. مالك بن الريب هذا كان أصل أهله من بني تميم، وهو كان يسكن العراق، ثم قدر له الغزو، ثم قيل إن حية لدغته وقيل غير ذلك، المهم أنه شعر بدنو أجله، فقال قصيدة يرثي فيها نفسه. وشعر الرثاء من أصدق الشعر، لأن عادة الدنيا لا تدخله في الغالب، فكيف إذا كان الإنسان يرثي ماذا؟ يرثي نفسه، سيكون أصدق. فمن الأبيات التي قالها
قال فقلت لأصحابي ارفعوني فإنه يقر بعيني أن سهيل بدا لي. فقلت لأصحابي ارفعوني لأنه يقر بعيني أن سهيل بدا لي. هو مات بجوار قرب من خرسان الآن في إيران أو في آخر إيران جهة أفغانستان، فهو يتكلم على أنه بعد ويتمنى لو رأى سهيلا. كان تعلق أهل الجزيرة بسهيل، هذا الكوكب قوي جدا كما قال مالك بن الريب. الذي يعنينا الآن قول ابن عباس ولكم من السماء نجمها، ثم قال ولكم من السيوف صميمها. الصمصامة هذا سيف مشهور عند العرب ينسب إلى عمرو بن يعد يكرب، وعمرو هذا الزبيدي من فرسان العرب المشاهير، وقد توارث الخلفاء بعده قدر الإمكان أن يصلوا إلى سيفه، حتى قيل إن السيف بلغ بعض خلفاء بني العباس اشتروه بمثاقيل الذهب، مع أن السيف من رآه لا يظن به ذلك الظن، حتى قيل إن عمر رضي الله عنه وأرضاه من كثرة ما يسمع عن السيف. وعمر في باب أنه ليس بالرجل الذي يهمه أشياء مثل هذه في تاريخه، يعني في حياته، لكنه من كثرة ما يسمع طلب من عمرو أن يبعث له بالسيف، فبعث له به. فلما قلبه عمر لم يجده بذاك، فقال له إن سيفك يعني ليس بذاك. قال يا أمير المؤمنين لقد بعثت إليك بالسيف ولم أبعث إليك بالساعد التي تضرب به. بعثت إليك بالسيف ولم أبعث إليك بالساعد التي تضرب به. وهذا حق. الذي يعنينا هذه الثلاث مجتمعة في قول الله عز وجل وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أنا أقول سأتحدث تاريخيا، لكن مع ذلك جعل الله عز وجل في السماء آيات عظيمة، وقد مر معنا قول الله عز وجل وما تغني الآيات والنذر، وقول الله عز وجل وهم عن آياتها معرضون. وذكرنا حينها أننا نتحدث عن الشمس والقمر والنجوم التي هي آيات عظيمة من آيات الله، لكن هذه النجوم وذلك تلكم الشمس وذلكم القمر مؤذن كذلك بالزوال. فالله عز وجل يقول إذا السماء فطرت وإذا الكواكب انتثرت، وقال جل وعلا وإذا النجوم كدرت، وقال جل وعلا إذا الشمس كورت. كلها ستمحى ستزول ولا يبقى إلا وجه ربك، كما قال جل وعلا كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. في الزمن الغابر كانوا في أسفارهم في ظلمات البر والبحر، كما قال الله وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. فكانوا يهتدون بالنجم فيعرفون الشمال من الجنوب إلى أين يغدون إلى أين يروحون لحاجتهم. وقد تغير الحال في زماننا هذا، وسيعود الناس إلى ما كانوا عليه لا محالة، فإن كثرة الأحاديث المتضافرة في أخبار الساعة تدل على أن الحياة ستعود كما كانت، لأنه لا يمكن حمل حديث أو حديثين أو ثلاثة على شيء من هذا. لكن الأحاديث المتضافرة في أخبار القيامة، في أخبار دنو الساعة، في أخبار أشراطها الكبرى، يدل على أن كثيرا مما في أيدينا اليوم لن يبقى على حاله، محال أن يبقى على حاله، سنة من الله عز وجل ماضية. لكننا نبقى في الحديث عن النجم حتى لا نتشعب الحديث. قال الله عز وجل في سورة النجم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى. أنتم في ظلمات البر والبحر تستعينون بعد الله بالنجم، فكما تحتاجون في ظلمات البر والبحر إلى نجم السماء، فأنتم في طريقكم تحتاجون إلى من يظهر لكم الطريق ويبين لكم الحق. فهذا نبينا رسولنا بعثناه إليكم على بينة وعلى علم وهدى أقسم الله به والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. ومنذ أن كان الناس وهم يجعلون النجم أمارة على العلو والارتفاع، يقول قائلهم تواضع تكن كالنجم لاح لناظر على صفحات الماء وهو رفيع، ولا تكن كالدخان يعلو بنفسه على طبقات الجو وهو وضيع. ولما أراد الشافعي رحمه الله أن يمدح مالكا قال إذا ذكر العلماء فمالك النجم، يبين علو كعب مالك في العلم، وهذا من إنصاف العلماء بعضهم لبعض. والله يقول في آية أخرى قريبة منها قال والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. في بعض أقوالهم العرب ثقافة،
هذه الثقافة منها ما يصح ومنها ما لا يصح، منها ما أثبته الشرع ومنها ما لم يثبته الشرع. فمثلا أن هذه لا داعي لها، نأخذ الأخرى. مثلا أن الدية قبل الإسلام أشير على عبد المطلب أن يضع عبد الله في كفة والإبل في كفة حتى لا يذبح ولده، حتى وصلت الإبل إلى 100 فوقع السهم على الإبل فنحر الإبل، فأصبحت 100 من الإبل مكافئة لعبد الله، فمضت الدية في ذلك الزمان على أن الرجل ب100 من الإبل، وهذا قبل الإسلام. لما جاء الإسلام أبقى هذا وأقره على ما هو عليه، وثمة أشياء أخرى، لكن كما قلت جلالة الموقف لا تعين على كل مثال، ومن العقل أن يحافظ الإنسان على وقاره، خاصة وهو يتكلم في بيت من بيوت الله أو يتحدث عن آيات القرآن. المقصود فمن ذلك أنهم كانوا يقولون الدبران هذا نجم في السماء، يقولون بجواره وبين نجم آخر مكان يسمونه العرب ضيقة، حتى إنهم لا يصرفونه، يعني يعتبرونه علم. هذه لغة عربية عنكم الله، يعتبرونه علم فلا يصرفونه، يعني إذا سبق بجر يبقون على الفتحة، لكنهم يتشاءمون به. يقولون إن القمر إذا وصل إلى هذه المنزلة فتلك الليلة ليلة شؤم. ثمة شاعر نصراني في زمن بني أمية يقال له الأخطل هذا أضافه رجل تغلبي مثله، لأن الأخطل كان تغلبيا، فلما أضافه الأخطل من لؤمه كان يرى أن الرجل غير كفء لزوجته، زوجة الرجل نفسه كانت تخدمه، فكان يرى جمالا في الرجل جمالا في المرأة وغير جمال في الرجل، فلا يرى أنهما متفقان، فغضب وذم الرجل فطرده الرجل. فلما طرده الرجل قال أبياتا يلوم المرأة على أن تزوجت من هذا الرجل. قلنا جلالة الموقف لا أستطيع أن أقول الأبيات الأولى، يعني ننزل أسماءكم عنها، لكن أنا أصل للشاهد. قال في آخر الأبيات فهل زجرت الطير إذ جاء خاطبا بضيقة بين النجم والدبران، فهل زجرت الطير إذ جاء خاطبا بضيقة بين النجم والدبران. قلنا العرب إذا قالت النجم تقصد الثريا، إذا قالت النجم تقصد الثريا، فما بين الثريا وما بين الدبران مكان يسير. يقولون إن القمر إذا نزل فيه فهو شؤم، فهو يقول لهذه المرأة أنا على يقين، هذا الأخطل يقول أنا على يقين أن هذا الرجل يوم أن جاء يخطبك كان القمر في تلك المنزلة، لو قدر لك أنك نظرت إلى القمر في تلك الليلة لما قبلت خطبته ولا أعرضت عنه، لكن لشؤمك قبلت فيه، مع أن الرجل أكرمه، لكن ليس كل أحد يستحق أن يكرم. وفرق بين إكرام داخل البيت وإكرام خارج البيت. إكرام خارج البيت تتخلص منه، لكن أن تدخل بيتك ويبقى يتردد عليك لا تقبل إلا أن يكون يغلب على ظنك أن فيه من الخير ما فيه. وحاشا وجوهكم الطيبة، يقول المتنبي إذا أنت أكرمت الكريم ملكته، وإن أنت أكرمت اللئيم تمرد، وما قتل الأحرار كالعفو عنهم. ثم بين أن هذا شيء عزيز في الناس، قال ومن لك بالحر الذي يحفظ اليد، والبيت الثاني الذي قلناه هو أصلا بعد هذا. المقصود في قضية استشهاد الأخطل في منزلة القمر هذه، والله يقول والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم، والحديث كله عن السماء وما يكون فيها، قال رب العزة وعلامات وبالنجم هم يهتدون. إذن فطريا حاجة الإنسان ملحة لأن يهتدي بأحد، حاجة الإنسان ملحة لأن يهتدي بأحد، لكن ينبغي أن تعلم أن الله قال وقوله الحق لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. يقول الإمام الشوكاني رحمه الله في الأصول في إرشاد الفحول، كتاب في الأصول هذا، قال وما تعبدنا الله بأن نتبع أحدا في كل ما يقول ويفعل إلا نبينا صلى الله عليه وسلم. قال كلاما هذا معناه وما تعبدنا الله بأن نتبع أحدا في كل ما يقول ويفعل إلا نبينا صلى الله عليه وسلم. فليس قول العلماء بعضهم على بعض بحجة، فليس قول العلماء بعضهم على بعض بحجة، إنما الحجة
في قول الله وقول رسوله صلى الله عليه وسلم، يحفظ لعلماء الأمة سلفا وخلفا مكانتهم ومنزلتهم وأقوالهم، ولا يظن بهم إلا الظن الحسن، لكن الظن الحسن شيء وقبول المسألة شيء آخر. وثق تماما أن من كتب الله له القبول في الأمة من العلماء يستحيل في الغالب أن يتعمد أن يصد الناس عن الدين، أو أن يتعمد أن يقول قولا من هوى في نفسه، لكنك قد لا تعلم أنت لما قال هو هذا القول، ولا تقبل قول من لا يعلم في من يعلم. يقول الإمام الذهبي: كلمة مثل اسمه، هو اسمه الذهبي، كلمة ذهبية مثل اسمه. يقول: إن الجاهل لا يعرف قدر نفسه فكيف يعرف قدر غيره. إن الجاهل لا يعرف قدر نفسه فكيف يعرف قدر غيره. ومحال أن تحاكم علماء الأمة إلى عوام أو إلى غوغائيين، أو وهذا مهم أن تحاكمه إلى عالم ندا له. لا تحاكم عالم إلى عالم ند لن يقول الحق. يقول أبو حنيفة رحمة الله تعالى عليه: معاشرة الأضداد، من يكمل، تفتت الأكباد. معاشرة الأضداد تفتت الأكباد. ذلك نقول نحن من الحكمة: لا تخالط كثيرا أهل صنعتك، لا تخالط كثيرا أهل صنعتك. فقلما يكتب الله القبول لأحد في علم أو في غيره إلا ويحسده أهل زمانه ويؤلبون عليه ويشغبون عليه ويرمونه بسهامهم ونشابهم محاولة منهم لإذهاب ما فيهم. وقد ليس كل أحد يقدر على أن ينزع الشيء الذي في صدره مهما كان. يقول عمر بن ربيعة، وكنا قد ذكرناه قبل قليل، يتكلم عن امرأة لكن الموضوع الشاهد. قالت: وتعرض ذات يوم تبترد، أكما ينعتني تبصرنني، عمركن الله أم لا يقتصد. قلنا يعني يجيبنها: حسن في كل عين من تود. قال أبو عمر معلقا: حسدا من أجلها، ثم قال: وقديما كان في الناس الحسد، وقديما كان في الناس الحسد. ولهذا كان العلماء يقولون: كلام الأقران بعضهم في بعض يطوى ولا يروى. كلام الأقران بعضهم في بعض يروى ولا يطوى ولا يروى. يعني لا تصدق قول زيد في قول عمرو إذا كانوا يتنافسون في مضمار واحد، على أنه كن على يقين. من رفعه الله لن يسقطه أحد، ومن رفعه الناس سيسقط ذات يوم من غير أن تتعنى أنت لإسقاطه. اللهم احفظنا بحفظك، اللهم احفظنا بحفظك، اللهم احفظنا بحفظك، وادر عنا وعن المسلمين شر الأشرار وكيد الفجار. وصلى الله على النبي المختار، والحمد لله رب العالمين.